وبعدين اطق دقمه حمراء، شوف شو يصير. والله اطق لعبه. فاهم انك طالب ومتوتر، فاكيد ضغطت على الزر الغلط. لا لا، جرب تضغط مرة ثانية. زين، انت ليش داش اللعبة؟ داش اللعبة عشان ما تلعب؟ مجنون انت. فصل. والله ودي اضغط مرة ثانية، بس خاف يحذف مني اللعبة يا ابني. والله اجرب. طق على الزر الاخضر. الاخضر. ما تبيها كذي انت، حلو. يلا برا برا. لا، اقسم والله. اوه، شوف من رجع. ولا يسوي لعبه ويجيني. صراحة يعني اذا بكون وياك صريح، زعلتني. لا يكون ضغط لي بس زر اخضر. ما ابي اخليك تدش اللعبة لين تتاسف. يلا تاسف. شلون اعرف انه قام تاسف ولا بس تبي تزعلني يعني؟ تاسف بعد مرة. لا، بيذلني. اعتذر بعد مرة. يا بعد واحدة. يا والله للحين ما احس اني راضي يعني. بس يا حبيبي.